سلام البنات، عواشر مباركه. تنتمنى تدخل عليكم بالصحه والسلامه وطول العمر ان شاء الله. اليوم ان شاء الله ضمن سلسله هشيوات مريم غادي نقدم لكم فطيره مالحه تجي زوينه بزاف بالطون والصلصه تاع البيتزا والفرماج الموتزاريلا وبعجين اكثر من رائع. تيجي مقرمش بزاف وزوين وساهل، وهكا تجي عائليه طريه تتوجد. تنتمنى تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم. وإلا كنتو اول مره تشوفوا لي فيديو ديالي غنقول لكم مرحبا بكم. ما تنساوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. كذلك ما تنساوش تزوروا الرابط اللي اسفل الفيديو فيه جميع الوصفات مكتوبه وتبارطاجيو الفيديو هكا باش تكبر القناه وتعم الفائده على الجميع. كذلك ما تنساونيش من لي لايك، محتاجه ليهم بزاف باش هكا يطلعوا لي فيديو وتبقى القناه ان شاء الله. ودابا ندوزو لطريقه التحضير والمقادير. غادي نحتاجو اول حاجه المقادير العجين. غادي نحتاجو 250 غرام تاع الدقيق الفورص، غادي نحتاجو 150 غرام تاع الزبده مارغرين تاع التوراق اللي تنشدوها وتنحكوها بالحكاكه الغليظه وتتكون بارده على هذا الشكل هذا. غادي نحتاجو الملحه، هنايا عندي بيضه صغيره، الا ما كانتش بيضه صغيره غديروا صفر بيضه وواحد شويه تاع ابيض البيض. وغادي نحتاجو الماء بارد من الثلاجه يكون بارد مزيان. غادي نبداو دابا. غادي نديرو الملحه، غادي نضيفو صفر البيضه، وغادي نزيدو غادي نخلطو هاد العناصر هادي. تندخلو هاد صفر البيض والملحه نسجمو مع بعضياتهم صافي. غادي نزيدو الزبده اللي تكون بارده صافي. غادي نحركوها مع الدقيق حتى تنسجم لينا معاه مزيان. نحصلو على هاد الشكل هذا. دابا غادي نبداو نضيفو هذاك الماء بارد ونبداو نجمعوه بشوي بشوي. هاد العجين هذا ما تيتدلكش، هذا هو السر تاعو. الا بغيتو يجي زوين ما تدلكوهش باش هذيك الزبده تتبان في وسطو، هي اللي تتعطي هذاك القرمشه وهذاك الفيفاج في العجين صافي. غادي نبقى مستمره هكا حتى نجمع العجين. ها هو شكل العجين بعد ما تجمع. تنبقاو غير تنجمعو فيه، تنضيفو في الماء وتنجمعو. كي قلت لكم الا بغيتو هاد العجين يجيكم زوين ما تدلكوش صافي حتى تنحصلوا على هاد العجينه هادي. غادي نجمعها دابا في بلاستيكه وغادي ندخلها للثلاجه ترتاح. ونمروا دابا المقادير تاع الحشوه. مقادير الحشوه عندنا بصله مشلضه طويله مشحره بشويه الملحه والبزار وزويته. عندي هنا الفرماج الموتزاريلا، الا ما عندكمش موتزاريلا ممكن ديروا الفرماج احمر. عندي هنا جوج علب تاع الطون مصفين من الزيت. وعندي هنايا صلصه الطماطم اللي هي باش قدينا صلصه تاع البيتزا. غتلقاوها في القناه عندي، راه في الفيديو اللي فيه البيتزا غادي نحتاجو ليها. وهنايا عندي العجين بعد ما ارتاح غادي ناخذو وغادي نحطو في الثلاجه على شكل طويل. ندير شويه تاع الطحين، غادي نحطو العجين صافي. وغادي نبقى نطلق فيه بالثلاج كي قلت لكم على شكل طولي. غادي نبقى نرش بالطحين وانا تنطلق فيه على هذا الشكل هذا. غادي نهزو باش نتاكدوا بانه ما لاصقش لينا من التحت. غادي نعاود نرش شويه هاد الدقيق وغادي نبقى مستمر صافي. هو العجين بعد ما طلقتو كي شفتو تيجيو فيه هذوك الحبيبات تاع الزبده. داكشي باش قلت لكم تكون الزبده محكوكه وبارده والماء اللي تنعجنو به يكون من الثلاجه حتى هو يكون بارد مزيان. دابا غادي ندير شويه تاع الصلصه تاع البيتزا. غادي نبقى هكا حتى نوزعها على هاد
الجنب هذا كامل. بعد ما وزعت دابا غادي نزيد الثوم اللي مصفي من الزيت، غادي نوزعو على هاد البلايص كاملين. غادي نزيد البصله اللي مشحره فوق منه، وغادي نزيد عاوتاني شويه الثوم اللي بقى عندنا فوق البصله. صافي غادي نوزعو وغادي نرجعو ان شاء الله باش نكملو. دابا غادي نزيد الموتزاريلا اللي محكوك. قلت لكم ممكن ديروا فرماج حمر اولا الا ما عندكمش كاع ديروا الفرماج مثلث. دابا غادي نجيب موس وغادي ندير الشريطات في هاد الجناب هادو هكا يكونوا متساويين. غادي نبقى غاديه هكا حتى نكمل هاد الفطيره كامله عندي. دابا غادي نجمع ليها الجوانب غير بشويه. غادي نحاولوا نديروها بشويه باش ما تقطعش لكم وتخرج منها الحشوه. غادي نبقاو نجمعوا هكا بيدينا وحنا تنلويو صافي حتى نوصلوا للاخر على هذا الشكل هذا، حتى نوصلوا هنايا ونقلبوها هكا. دابا غادي نجيب اللاطه، غادي نحاول نهزها غير بشويه ونحطها في اللاطه اللي مدهونه بالزبده صافي، ونقاد ليها الشكل تاعها. غادي نقاد ليها الشكل تاعها ونرجعوا ان شاء الله باش ندهنوها بالبيض وصلصه السوجه. بعد ما قاديت ليها الشكل تاعها دابا غادي نجيب البيض اللي مخلطه مع صلصه السوجه. اللي ما عندكمش صلصه السوجه اكتفيو غير بالخل صافي. وغادي نبدا ندهنها على هذا الشكل هذا وندخلها للفران اللي مشعول من قبل، مشعول من التحت. غادي نخليو عليها الفران شاعل من التحت حتى طيب وتحمر من التحت، ونشعلو عليها الفوق تكمل الطياب. غادي نبقى انا مستمره هكا وندخلها للفران ونتلاقاو ان شاء الله مع الشكل النهائي تاع الفطير. هذا هو الشكل النهائي تاع الفطيره اللي وجدنا اليوم. كتجي على هذا الشكل هذا وتجي زوينه بهذيك الحشوه. نتمنى تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم. وإلا كنتو اول مره تشوفوا القناه تاعي ما تنساوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. كذلك ما تنساوش تزوروا الرابط اللي اسفل الفيديو فيه جميع الوصفات مكتوبه. وما بقى نقول لكم بالصحه والراحه.